يسعد لي اوقاتكم. بتمنى ممكن تتفاعلوا على الفيديو بال like وعم تعملوا اضافه للقناه، والمو متابعني تابعني. انا اسمي زهره حلب، عندي 6 اطفال، كنت في لبنان وحاليا نقلت على حلب. بتمنى ممكن تعملوا like للفيديو. وكتير بتسألوني أسئلة عن رجعة عن سوريا، تعالوا أشوفكم سوريا بشغلها والشغل الموفر فيها. هذا بازار الغنم، شايفينه. أنا رايحة على الطريق صورته لقطات. ما في بالفيديو ما في شيء مو مصورته ما له عبرة. بدها تقولي لي ايش العبرة؟ العبرة انه في حركة اعمار قوية قوية جدا جدا. انا عم بشوفكم الشيء المهدوم، بس عم بشوفكم الشيء معمر. يا جماعة فزعتكم معي لحتى احسن احقق شروط القناة. اللي وصل معي لهون لاول فيديو، بتمنى ممكن تعملوا like للفيديو وتتابعوا القناة. شايفين مأذنة الجامع؟ هذا الجامع بيتعمر نصه والمأذنة بعدهم عم بيكملوها. الزفت عم يتزفت يا جماعة. المعامل هدول شايفينها، شايفين من ورا كلهم في عملية ترميم قوية قوية قوية، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. يا رب إذا ضل الشعب هيك ومهموم ونساعد بعضنا إن شاء الله بتتعمر. ما حدا بساعد حدا، عم بضحك عليكم. بس اللي معه مصاري بعمر، والتاني بيصير بيشتغل عنده، وهيك هيك بنوقف على اجرنا. دوار الليرمون وصلنا منه وعكسنا، ما بعرف على اليمين على الشمال. المهم بدنا نوصل للنفوس، كيف شلون ما بعرف. بصراحة كلها ذكريات موجودة بعقلي، بس شي حفظتها وشي ما حفظتها. شايفين من تحت كيف مرمم، من فوق بعده مهدوم. طلعوا شايفين صار مرمم 3 طوابق، الطابق الرابع لسه ما رممه. هون جينا على السبيل، هذا دوار الدلة، هون حديقة العامة، ونحن ماشيين. ما قلت بدي اشوفكم مشفى الرازي. هاي مشفى الرازي، عم يرمموها، عم بيعملوا لها فرع جديد جنبها. الخبرية اللي بيعرف مشفى الكندي بحلب، مشفى الكندي كومة تراب يا جماعة، للأسف شي بيزعل القلب، بس يلا الله بيفرجها إن شاء الله. وبالدولارات تبعت الخليج بدنا نعمرها. هاي ساعة باب الفرا، ساحة سعد الله الجابري. بدها تقولوا منظر مو حضاري، البسطات بالطريق، العالم بدها تترزق. الله هلا الحضارة خليها لأهلها، نحن العالم بده يعيش، شعب عايش على البركة، دخيل ربهم يسعد دينهم. عامل بسطة خضرة وعم بيساوي، والله أحسن مشروع. عم يخطر لي أنزل أعمل بسطة معروك وأنزل أبيع بالشوارع، هي مصاري الشغلة بتجيب مصاري. وطبعا هون شي بيوجع القلب بصراحة، شفت منظر وجع لي قلبي مثل العادة. هي دوارة السبع بحرات، وقفت جنبها قال لي الزلمة ايش عم تعملي؟ قلت له عبعت كم بحرة، قال لي شو طلع معك؟ قلت له طلعوا 7 بحرات. وهون وصلنا على النفوس وحملت حالي، حبيت اصور لكم هذا البناء، لفت نظري كتير كتير. وهون جينا لجوات النفوذ، قالوا لي انت ما بنتك وبنت وعندك بنات اثنين مو مبين جنسهم. شوفوا المدرسة وجعت لي قلبي. قالوا لي بناتك اثنين مو مبين جنسهم، قلت لهم بنات، قال لي ما بنعترف، بدك ترجع تروحي على المحكمة تثبتي انهم هن بنات. قلت له ايه، قام قال لي شايفين النفوس؟ انا كنت واقفة هون بهذا الطابور، الشعب الرابعة والشعب الخامسة، شايفين الطابور؟ هون جامع سيدنا زكريا، تركيا قال متبرعة بترميمه، هيك سمعت والله ما بعرف، تاخذوا مني غير الكذب. ايه شايفين قديش كمية الدمار، للأسف فجع لي قلبي، بس يلا رح يطلع أحسن إن شاء الله. وهون رجعت رحت على التدقيق، قلت له مشي حال، قال لا لا ما مشي الحال. قلت خلص. هون بعد ما وصلت لهون قلت بما انه وصلت وقريبة على قلعة حلب، يلا خلينا نزور قلعة حلب. صورت لكم قلعة حلب من برا ومن جوا، عن جد ايش لكم يعني شعر ايدي وقف والله العظيم، والله العظيم، والله العظيم فخر واعتزاز. حسيت لدرجة انه بدك مش العلم، وقالوا هي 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 هي. بس وقت شفت الركام هون قلت الله يكسر ايديك يا بشار، الله يعدم لي اياك، ما في ربي يستجيب لدعوة شي واحد ويشله ويجقمه ويطول بعمره، الله كريم. المهم هون عم بصوركم قلعة الصمود والخشوع، وعم بقول يا ترى عجب إذا حفرنا، إذا شلنا منها حجرة، قلعة أثرية ما بتنباع ب10,000 دولار وبشتري فيها بيت وبقعد بتستت. هون عم بقول لهم صوروني خالي أم حسن الله يخليكي، قام هون خجلت، رجعت قلت لها خلص خلص. بعدين هذا قبر فرانسيس، ما بعرف مين هذا فرانسيس، بس ما بعرف قالوا لي قبر فرانسيس، قال هون كان يتحمم فرانسيس، وهون كان يلقي خطبة فرانسيس، وهذا هون كان قاعة العرش كان يقعد فيها فرانسيس. كنت اتصور على الكرسي بس خجلت قد ما في زلم، طلعت هيك يمين شمال ما في غير انا وام حسن، مثل العين المقلوعه اعور الدجال بيناتهم. وهي منظر قلعة حلب من فوق يا شيء خيتو، خشوع خشوع. شعر ايدي كله وقف من العظمه من الجلاله، سبحان الله. لك دخيل ربهم، لا كان في علم ولا في دراسه، وشوف القلعه اللي عملوها. هلا بندرس 24 سنه بنوقف بنايه بترجع تاني يوم بتنهد، شو بعرفني شعب ما بعرف. المهم وهون عم بقول لهم خلي ام حسن صوريني لقطه، قام صورتني. شفتوني شقد كنت حلوه و cute اكيد. حبيت أصور هذا المنظر، عجبني هيك، هيبة هيبة، شعر ايدي وقف وقت شفت هذا المنظر من بعيد. قلت لهم ابرشي ولي قال لا، قلت لهم يعني اذا لمسنا الحديد ودعينا بيمشي السجاب؟ قام قالوا لي الله هو برقبته 100,000 قتيل. قام قلت له ايوه الله يرحمنا ويغفر لنا ويغفر له. وهون بعد ما طلعت من القلعة وصلت على سد اللوز. اوف، بتقولوا لي سد اللوز بالشعار، ليكم انا شلون سد اللوز بالشعار، بناي مهدوده بناي واقفه شي، يعني الله يكون بعون الشعب والله العظيم عن جد في فقر يا جماعه. المقيمين برات برا ببلاد برا، كل واحد منكم بيفوت بيروح على البلد، حاولوا تفرحوا العالم، حاولوا تجبروا بخاطر شيء بسيط، ان شاء الله 5 10,000. المهم هون وقت شفت العالم عم بيراري صرت اقول نيالي يالي يالي انا سوري يا نيالي، ماني حافظه الغنيه. هون شفت البطاطا هون على طريق مارع، يا عيني على مارع، يا عيني على الحجي، والله الله يرحم ترابه. وهون وصلت لاخر الفيديو، بتمنى منكم تتفاعلوا على الفيديو والمضيفني يضيفني، والله يسعد قلبكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.